عبد العزيز السمحان، عضو مجلس ادارة الاتحاد الكويتي لكرة القدم. ابى اشوف شنو اللي حاصل، شنو اللي حاصل. بس ورنا مخباتك بعد اذنك. الحمد لله، الحمد لله على كل. بس ورنا اياها بعد اذنك. تبي حق الكاميرا؟ اوري الكاميرا. شنو هذه؟ هذا من التدافع اللي صار عند باب الاستاد للمنصه، هالمسافه هذه يمكن ما فيها 20 متر. انا بوكي مخباتي. بوك وين راح؟ قعدت على الكرسي بعد تقريبا نص ساعة من التدافع والامر اللي صار. لما قعدت على الكرسي سويت كذي ولا ماكو بوك. طلعت المخبات ولا موس، موس حاطه على المخبات وساحب البوك من المخبات. طبعا ما في مخبات، راحت العين مخبات، البوك راح بالكامل. ولكن الحمد لله على كل حال، يعني مقدر هذا الامر. ولكن للاسف يعني ترى يعني اللي اشوفه انا ما شاء الله العساكر والشرطة بكل.